عيد حزن يعني فقدنا أحبابنا، فقدنا أولادنا، فقدنا حياتنا، فقدنا مستقبلنا، فقدنا طلابنا، فقدنا مدارسنا، فقدنا مؤسساتنا، كل حاجة فقدنا، مفيش شيء، بيوتنا فقدناها. فقدت 20 نفر من عيلتي، ولاد أخوي. مين استشهد لك في الحرب هذه؟ قبل 3 أيام 4 أنفار، ولاد أخوي كمان. كيف استشهد لك؟ قصف. هذا ثالث عيد صحيح، لا في أمن ولا أمان، قتل، تشريد، جوع، حصار، ما في أي أدنى مقومات للحياة. بس نحن يعني احنا بنطلع بنأدي شعائر الله على أساس يعني فرحة لهؤلاء الأطفال، يعني ليس إلا. أما كفرحة عيد لا يوجد عيد. أملنا بالله دائما كبير أنه تنتهي هذه الحرب وتعود الحياة إلى مقومات الحياة الأساسية التي نفتقدها. نحن في صراع يومي للحصول على مقومات أو أدنى مقومات الحياة التي يتمناها أي إنسان طبيعي، ما بين كهرباء، ما بين ماء، ما بين الغذاء والشراب، هذا ما نفتقده، وأصبح هو ديدننا وهو تفكيرنا بشكل يومي. الله